أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 211. زجن للذين كفروا الحياة الدنيا. زجن للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. والله يرزق من يشاء بغير حساب. زجن للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.